السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول droit commercial. وصلنا لو dernier chapitre ديال لو فون دو كوميرس. شفنا فيه لا première partie ديال les actes de commerce. وفي الفيديو اللي قبل شفنا la définition ديال لو فون دو كوميرس et la première opération اللي ممكن نديرو على ان فون دو كوميرس اللي هي l'allocation gérance. باش تشوفوا جميع الفيديوهات اللي سبق ودرنا في هذا لو موديول راه كنخلي لكم لو لين ديال لا بلاylist لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات وبالترتيب. اليوم وصلنا لاخر فيديو في هذا لو موديول، غادي نشوفوا فيه لا سيسيون دو فون دو كوميرس اي لو نانتيسمون. غادي نبداو بلا سيسيون. دونك لا سيسيون ديال فون دو كوميرس يعني هو البيع ديال فون دو كوميرس. il porte sur tous les éléments du fonds de commerce. Donc tous les éléments ديال le fonds de commerce font l'objet d'une opération unique. حنا قلنا le fonds de commerce راه هو هذاك المغازا اللي عندك نتايا مثلا وبلي برودوي ديالو وبلي ماشين بكلشي، داكوغ. ملي كدير لا سيسيون راه كتبيع كلشي، يعني كتبيع داك الفون دو كوميرس كامل بالماتيريال ديالو بكلشي ديالو. اوكي دونك لي كونديسيون دو سيسيون. شنو هما الشروط ديال لي سيسيون؟ كاينين دي كونديسيون دو فون et كاينين دي كونديسيون دو فورم. لي كونديسيون دو فون دونك اولا لا سيسيون دو فون دو كوميرس obéit aux règles générales de la vente et porte sur les éléments corporels et incorporels. Donc البيع ديال ان فون دو كوميرس هو كي خضع الشروط ديال البيع ديال واحد البيان عادي، يعني القواعد ديال البيع لي ريغل جينيرال دو لا فونت كيطبقوا على لا فونت ديال ان فون دو كوميرس. وكما قلنا راه il porte sur les éléments corporels ديال فون دو كوميرس et incorporels. La session doit avoir comme objet la clientèle. لان انا مثلا بعت لك واحد الكافي بكل شيء ديالو، راه حتى لي كليون اللي كيجيو ليه حتى ما بحال بعتهم ليك، دونك حتى لا كليونتيل راه اوبجي ديال هذيك لا فونت. لو بري دو لا سيسيون doit être sérieux. دونك هادو كانوا دي كونديسيون دو فون. دابا غنشوفوا لي كونديسيون دو فورم. اولا il faut la preuve de l'acte، يعني خاصنا نثبتوا البيع ديال لو فون دو كوميرس. دونك يقدر يكون باغ ايكري كوم يقدر ما يكونش باغ ايكري، ولكن من الافضل يكون باغ ايكري لان لا فورم écrite facilite certaines formalités de publicité باش دير لا publication في le journal des annonces légales et aussi l'immatriculation في le registre de commerce. l'écrit كيسهل هاد العمليات. ثانيا اولا ثاني كونديسيون في لي كونديسيون دو فورم هي لا publicité. bien évidemment ملي كتبيع واحد لو فون دو كوميرس خصك دير لو dépôt de l'acte de vente، يعني déposer عند des autorités compétentes, et aussi les parties sont tenues d'effectuer la mention modificative au registre de commerce. خاصهم يمشيو للregistre de commerce اللي كيكون ديجا الكوميرسون الاول لو بروبريتير مقيد فيه وكيديروا لا موديفيكاسيون كوم كوا هاد لو فون دو كوميرس راه تباع لهاد السيد اللي هو l'acheteur. Et il faut bien évidemment publier l'acte de vente sous forme d'avis dans le journal des annonces légales. خاصني ندير واحد لانونس في هذاك لو جورنال ديال لي زانونس ليغال اللي كنا دوينا عليه انني راني درت لا سيسيون ديال هاد لو فون دو كوميرس ولا في السميه ديال واحد الشخص اخر. هكا كلشي غادي يكون عارف، وحنا غادي نشوفوا لاش كتصلح هاد لا بوبليسيتي هادي. دونك هنا شفنا لي كونديسيون دو فون et les conditions de forme pour la cession d'un fonds de commerce. كاينين لي زيفي، يعني شنو هما النواتج ديال هاد لا سيسيون هادي à l'égard des parties. يعني لي بارتي شنو هما لي زوبليغاسيون اللي غادي يوليو عندهم، شنو هما لي زيفي اللي غادي يوليو. دونك لوبليغاسيون دو لاشتور الواجب ديالو هو يخلص لو بري ديال لو فون دو كوميرس. لي زوبليغاسيون دو فوندور il faut délivrer les éléments du fonds de commerce à l'acheteur. خاصو يسلم ليه جميع العناصر ديال هذاك لو فون دو كوميرس، يعني الارض اللي هو مبني فيها، الماتيريال، لي برودوي كيبيعوا ليه بكلشي ليه. Ok, il doit garantir l'acheteur contre l'éviction, les vices cachés et les troubles provenant des tiers, ce qui revendiquerait le fonds. Donc هذاك le vendeur خاصو يحمي هذاك اللي غيشري contre l'éviction. شنو هي l'éviction؟ هي ان يكون عند شي شخص اخر من غير لو فوندور الحق في هذاك الفون دو كوميرس. مثلا واحد الفون دو كوميرس جيري باغ اون بيرسون ولكن في الاصل ماشي ديالها، هي ديال الورثه اللي معاها. دونك الا انت بعتي الفون دو كوميرس لواحد الشخص ومن بعد غيجيو الورثه يقولوا لي راه حقنا فيه، هذه كتسمى اون ايفيكسيون. لي فيس كاشي يعني اي حاجه ما بايناش، كان شي مشكل في هذاك الفون دو كوميرس، كان شي مشكل في لا بروبريتير خصني نقولها ليه.
et les troubles provenant des tiers qui revendiqueraient le fonds de commerce. مثلا غيجي شي شخص يقول لك انا راه الحق ديالي تما ولا هذاك الفون دو كوميرس راه ماشي ديالو راه ديالي غير كاين شي مشكل في الوراق ديال لا بروبريتي. دونك هادشي كامل لو فوندور il doit garantir à l'acheteur que هادشي ما كاينش، يعني هذاك الفون دو كوميرس راه في السميه ديالي وملي كنبيعوا لك راه غادي يولي ديالك وما كاين حتى شي حد اخر اللي غيجي يقول لك لا هذاك الفون دو كوميرس راه ماشي ديال لو بروبريتير الاول. اوكي. اخيرا il faut établir une clause de non rétablissement. يعني هذاك الشخص اللي غادي يبيع لك مثلا هذاك لو كافي خاصو يلتزم يدير في الكونطرا واحد لا كلوز يقول لك انا راه ما غنديرش جو في با ايتابلير ان اوتر كافي ا كوتي دو توا. يعني ماشي غيبيع لك هذاك لو فون دو كوميرس ويدوز واحد اون سيمين ويشري وحده قهوه اخرى وغيدير فيها لاكتيفيتي، لان بحال غياخذ لك لا كليونتيل alors que la clientèle راه elle fait l'objet aussi ديال لا فونت، يعني داخله معاه في لا فونت. بحال انا بعت لك لا كليونتيل ديالي، الا انا جيت ودرت حداك واحد الكافي اخر راه بحال خديت لك هذاك الشيء اللي بعت لك. دونك هادو هما لي زوبليغاسيون ديال لو فوندور. وقلنا بالنسبه لاشتور لوبليغاسيون الوحيده اللي عنده انه يخلص لو بري ديال لو فون دو كوميرس. دابا غادي نشوفوا لي ايفي à l'égard des tiers. Donc هنا à l'égard des parties, à l'égard des tiers ça veut dire des personnes اللي ماشي هو الفوندور وماشي لاشتور. شكون يقدروا يكونوا هما هادوك لي كريونسي اللي كيتسالوا الفلوس لو فوندور. مثلا انا كان عندي هذاك لو كافي عندي بعض الديون مع دي فورنيسور، هادوك كيتسموا دي تيير. دونك هادوك لي تيير غادي يجيو غيطالبوا بالحقوق ديالهم. هادوك كنعطيوهم واحد الحق سميتو لو droit d'opposition. Donc, le droit d'opposition fait l'obligation à l'acheteur de payer le prix entre les mains d'un notaire ou d'un établissement bancaire. Le prix doit être conservé pendant 30 jours à compter de la parution de la publication au journal des annonces légales. يعني هذاك l'acheteur اللي غيشري هذاك الثمن اللي غنخلص، مثلا دار معايا يخلصني 100,000 درهم، ما غيخلصهاش ليا ديريكتومون، غيعطيها لان نوتير يخليها عنده، اولا ان ايتابليسمون دو بانك غتبقى عنده 30 jours à compter de la parution de la publication au journal des annonces légales. هذاك الشيء علاش قلنا ضروري ما كنديروا لا بوبليكاسيون في الجورنال دي زانونس ليغال باش منها كنحسبوا هاد لي 30 jours. حتى كدوز 30 jours عاد باش هاد ليتابليسمون بانكير او لا نوتير كيعطيو البري اللي انت خلصتي لهذاك لو فوندور. علاش؟ لأن هنا l'opposant saisit la juridiction compétente pour faire constater sa créance et obtenir la répartition du prix à son profit. لأن مثلا انت عطاك هذاك الكافي باعو ليك وهو باعو ليك ولكن عنده ديون، بيسكو باع لك ان فون دو كوميرس راه الناس غيجيو هذاك الفون دو كوميرس غيطالبوا الحقوق ديالهم. لهذا كنخليو الفلوس 30 يوم عند نوتير ولا عند ايتابليسمون بانكير باش حتى الا جاو الناس طلبوا الفلوس ديالهم كنخلصوا ليهم من هذاك لو بري واللي بقى راه كنعطيوه لهذاك لو فوندور. هكا لاشتور ما غاديش يكون ديرونجي بهذوك لي كريونسي ديال لونسيان بروبريتير. ولكن هادوك لي كريونسي عندهم الحق في 30 جوغ من مورا لا بوبليكاسيون. الا مثلا قال لك داز 30 جوغ وهما ما غيكلاموش الفلوس ديالهم غنقولوا لهم حنا ما عندنا ما نديرو، راه درنا لا بوبليكاسيون في الجورنال ديال لي زانونس ليغال ولكن نتوما vous avez dépassé les 30 jours. D'accord? Donc هذا كان هو l'effet ديال la cession d'un fonds de commerce à l'égard des tiers. Donc هنا غادي نكونوا سالينا لا دوزيام اوبيراسيون، غادي نشوفوا لا ديرنيير اوبيراسيون اللي ممكن نديروا على لو فون دو كوميرس اللي هو لو نونتيسمون. بالعربيه هو كنرهن هذاك لو فون دو كوميرس. Donc le nantissement, il est créé par la pratique commerciale. Il vise à utiliser le fonds de commerce comme garantie du crédit. Ce nantissement conventionnel repose comme l'hypothèque sur la publicité légale. Si le créancier n'est pas remboursé, il faut alors réaliser le nantissement. Donc هذا le nantissement تكريا بالممارسة التجارية، مثلا يعني المعاملات اللي كنتعاملوا مع بعضياتنا في التجارة خلاو لو نانتيسمون يظهر. شنو هو الهدف منه؟ اننا كنستعملوا هذاك لو فون دو كوميرس بحال غارونتي ديال الكريدي. كنقول لك سلف لي واحد المبلغ وانا غادي ندير لك غارونتي هو داك الفون دو كوميرس، يعني الا ما رديتش لك هذاك المبلغ donc si le créancier n'est pas remboursé, il faut réaliser le nantissement. مثلا انا درت معاك واحد المده محدده وما التزمتش فيها ما رديتش لك الفلوس ديالك، عندك الحق انك تبيع هذاك الفون دو كوميرس ولا تاخذو ولا دير فيه اللي بغيتي. وهذا لو نانتيسمون حتى هو خاصو دار ليه لا بوبليسيتي في لو جورنال ليغال باش الناس كلهم يكونوا عارفين ان هذاك لو فون دو كوميرس راه مرهون. دونك هنا غادي نكونوا سالينا لي زوبيراسيون اللي ممكن نديروا على لو فون دو كوميرس، وهكا غادي نكونوا سالينا لو موديول ديال لو دروا كوميرسيال. راني حاولت نلخصوا ما امكن ولكن نخلي الاشياء المهمه اللي غادي تقدر تحط لينا في الامتحان، وخاصنا نركزوا سورتو على لو 5e et le 6e chapitre. وغادي نزيد اون ديرنيير فيديو في هذا لو موديول غادي ندير فيها كلكو ديفينيسيون دي تيرم اللي شفنا في هذا لو موديول هذا. ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء ان شاء الله.